الحمد لله. قولي لي كي يكونوا les abonnés يا خي. حبه قولي لي انا ماشي مالفة ندير les lives و la première fois. ان شاء الله برك يكون عبد ولا زوج ولا ثلاثة. اي تعيط لهم l'application، اي تليفوني لهم، اي تصوني لهم في التليفون، ما فهمتش. Électronique تسمى تتبعت لهم les notifications هادوك ويجيو ال live تاعي. ان شاء الله يكونوا بزاف اليوم. على بالك c'est la première fois لي انا la fan تاع خالتي تماني حيحه، و la première fois خالتي تماني اليوم فطرت معاها وتعشيت معاها ووديت la garde-malade تاع بنت خوتها parce que جايحه، garde-bêtise plutôt، وقالت لي ديري live اليوم وان شاء الله. قالت لي وكان تنجحي، قالت لي عندك un avenir في ال digital. ما باليش، حبيت انا قبل ما نموت، ما نكذبش عليكم البنات، j'adore خالتي تماني، elle est vraiment خالتي تماني c'est كيما يقول لك قلب الحبه، كيما يقول لك ريحتها ريحه الجزائر، القديمة والجديده واللي جاية واللي غلطت واللي ما تغلطش. تاو كيما يقول لك شحال نحبها. درت لها cadeau de fan، un nounours ب la forme تاع تامو. درت لها تاني une lampe en plexiglas avec à l'effigie تاعها كي كانت في le concours تاع Miss SND. وتاني راكم غير ثلاثة، معليش، بصح انا c'est mon premier live. مسا الخير، مسا الخير عليكم. شكون كاين؟ شوف دقيقة. كاين اناكين، كاين فريال، فريال ياكير، ça me dit quelque chose. هادي عندها salon de coiffure، هادي عندها restaurant. ايه كازانوفا يا ماما، احي كاين كازانوفا في الجزائر existe. عبالكم وشنو كازانوفا وشنو حكاية كازانوفا؟ Bon d'abord مسا الخير عليكم. نقدم نفسي واسمني حيحة، انا la présidente تاع le fan club تاع خالتي تماني. كي دير des concerts، des tournées، نتبعوها partout. انا اللي ندير كلش، نبيع les casquettes، les produits dérivés. دوكا خرجت خمار خالتي تامو، وخرجت تاني الجلباب البحري خالتي تامو كاع. انا واسمني حيحة. صح نحب بزاف خالتي تامو parce que d'abord elle est très belle. اللي كي نهضر عليها نحب نبكي parce que je suis une fan، je suis fan fan fan، je suis fan de toi، c'est-à-dire vraiment. يعني اختي ماني شغل كي نشوفها، كي نشوف les vidéos تاعها، نشوف يعني بدية مجاهدة وسفرات وربت دراري ولدت وكاع، وانايا مازال عندي 51 ans، مازال ما تزوجت. هي comme 75، بصح دارت حياتها، وانايا شغل نقول راني تقدروا تقولوا بايرة parce que يعني ما نعرف كيفاش تحبط المعجزة ونقدر نتلاقى مع راجل يعرف قيمتي، surtout انا algérienne، ونتزوج وندير دراري 70. ما كاش، ما تكزيستيش. كان وقيله جابونيه وحده جابت طفل كان في عمرها 90 سنة ولا. Enfin vous savez، moi je suis là vraiment de façon يعني جيت هكذايا. واسمني حيحة، je suis présidente du fan club de تامو. J'adore تامو، elle est belle quand même. لا مش أنا تامو، non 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 non، chacun à sa place، chacun son niveau، chacun son travail. Moi je m'appelle حيحة. اللي يعرفوني بنات حومتي، بنات سيدي بيش، هذا ما خالت حتى واحد. عندي CAP في الخياطة، ندير الفتلة المجبود، ندير patchwork. ندير لكم الشهرة بال patchwork وكاع، بصح نطول عام عامين. على هذه ما درتش التاويل البنات، وعندي التابعة قالت لي واحد المرأة، بصح حنا ما نامنوش، حنا نصلو كاع، صح ما نلبسش حجاب، بصح ديني هو حجابي. دايوغ شعري ما يعجب حتى راجل، alors ممشوط ولا ماشي ممشوط، je vois pas à quoi ça sert de mettre le hijab dessus. Qu'est-ce que c'est dur de parler de soi-même, hein؟ وانتوما ça va؟ حيحة، انا وسمي حيحة، يما كطحت زكيلي شحيحة، وكي ولدتني ماتت قعدت حيحة، قاعدة وحيحة. واش تحبي نقول لك؟ تماني عرفتها، كنت نشوف la télé زمان في les années 20، كانت دير notre ma sorcière bien-aimée بصح بالعربية، تا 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 تا. ايه خالتي تامني معروفة، كانت صاحبة فضيلة الجزائرية، مريم فكاي، كانت تمشي في الجزائر بالكاليش. خالتي تامني برك très simple. لا لا، مش انا يا خالتي تامني، مش نشتي jumelles ولا، بصح شابة quand même وسمينة كي الدبة كيما يقول لك السعوديين، جايبة روحها الله يبارك. لا لا جاسمين، شتي تامو الحق. انا كاين pour moi كاين بروس لي، ومن بعد كاين مايكل جاكسون. لا لا، تامو، مايكل جاكسون، ستينغ. لا لا، ماشي شاب ماميني، شاب خالد، شاب حسني الله يرحمه شهيد، بصح قبلهم كاع محمد بوضياف الله يرحمه. Où va l'Algérie؟ Bon، انا نحب الفيس، التون جون، سامانتا، لا مش سامانتا فوكس، بو اللي عاودت روحها وكاع. لا انا نحب انايا انيسة هنايا حيحة. انيسة نعرفها parce que تخدم معاها خالتي تماني، يبيعوا من عارف وقيلا des sociétés ما باليش. Ça va madame انيسة؟ حيحة، c'est moi qui ai lavé le parterre l'autre fois chez vous dans le grand patio là, oui, vous m'avez donné un billet de 500 euros. C'est gentil, hein? Oui. Vous êtes très, je dirais, رومية. تقولي كان جزائرية. Et si vous voulez me donner des billets de 500 euros, écoutez, واش نقول لك؟ Je viens de faire le ménage à la maison à fond et je touche pas, hein. Moi, je vole même pas les mouchoirs, ni les fourchettes. Même quand les verres ils sont en pyrex, madame, je touche pas, hein. Bonsoir, bonsoir, fais-moi, quoi? Fais-moi, moi, c'est moi, c'est... Fais-moi, ما فهمتش. Salut ليديا، واش راكي بنتي؟ Ça va؟ ليديا ما على بالي بلي صاحبة خالتي تماني، ما نعرفهاش اسمي حيحة. صح خالتي تماني elle est sexy، صح بصح نعرف حباباتها parce que عندها انا présidente تاع ال fan club تاع خالتي تماني. كاع يقولوا لي تشبهي عندك double menton، سنان كرايبين. ماشي هذا هو ال problème، ال problème تاعي c'est que خالتي تامو شغل على بالي كش انا حتموت ولا نزيد نعيش موراها. شكون اللي قال الامر بيد الله؟ C'est-à-dire عندي des chances نموت قبل خالتي تماني. انا عندي 52 ans، هي عندها 93 ans. الامر بيد الله، تسمى غدوة انا نقدر نموت وهي تعيش. شكون اللي قال على خالتي تماني la mauvaise graine ne crèvent jamais؟ Ça me fait peur, mais en même temps, c'est méchant pour elle. Et moi, je l'adore, cette femme, hein. انا ولا غير كاع دراهم يروحوا في les objets connectés. دايره يا اخي تامو connecté، par exemple تحبي ديري ال politique لراجلك، تلصقي له واحد البوندا هنايا، تلصق له هنايا شغل le bambard، وتسمعي كلش واش يقول في التليفون مع ses maîtresses، s'il a des maîtresses. S'il a pas de maîtresse، ما تمشيش l'application. À propos، vaccinيتو؟ يوجع ال vaccin. قدش قلت peut-être vers la fin 2023 ندير ال vaccin. ال vaccin هذا شينوفارم ولا ما باليش. هادي قالت لي je t'aime. انا en tant que حيحة ما تشوفيش فيا تامو تامو، parce que c'est une diva، تشبه ماريلين مونرو، اليزابيث تايلور، مايكل جاكسون، ويتني هيوستون، ستيفي وندر، بيل كوسبي. لا لا، ماشي بيل كوسبي، il a violé des actrices. Non, on est contre les violeurs. حي ماشي تامو، بصح تامو elle est belle وعندها ال niveau، عندها القانة كيما يقول لك. لا لا البنات، عندها quand même. دقيقة parce que j'ai rechargé بال power bank راسي. واش عم بالكم، عندي un problème de piles، les piles au lithium اللي في ال corps تاعي اللي زدت بيهم طاحوا لي، donc داروا لي des piles alcalines. بداو ب Duracell، شافوا ça marchait pas، داروا لي Zaiba، Zaiba plus. ان شاء الله كي نعيا هكذا نعاود نشارجيهم. عندي chargeur power bank و chargeur maison، chargeur voyage و chargeur à pied. Chargeur à pied تسمى تشارجي وانت تمشي. في واش تبرونشيه؟ اختي ما نعرفش، لا لا la technologie ما نعرفش. Viens je te coiffe comme ça tu trouves un homme qui t'aime. حبيبتي انا شعري هكذا، نحي شعري هكذا، زدت هكذا. ماما قالت لي ما تقسمي ما والو، قالت لي بالك قملتي نسنسي c'est tout. اختي نغسلونا ب l'Omo، ب Isis، تغسلو به القش النيل تاع اليد، y a pas mieux هكا، top niveau. ها قالت لي خالتي تمني روحي غسلي لي les toilettes، تكون دارت لي dégâts. Bon خليكم معليش، en tout cas merci، c'est gentil. حيحة تشكركم على يعني قدومكم و continuez à abonner خالتي تماني parce qu'elle est trop super. غدوة l'anniversaire تاعها نديرو لها gâteau de surprise، ما تبيعولهاش، ماهيش عارفة. جاب لي ربي جا هذاك المرض.